تعرفون قصة أول مدينة ألعاب بالعراق شلون صارت؟ واكيد كلنا من كنا صغار احلى طلعه هي طلعه مدينة الالعاب. شلون انفتحت أول مستشفى بالعراق؟ اللي كانت هنا على ضفاف نهر دجله. شنو تتوقعون قصة أول جريمة صارت؟ حتى خفت من سمعتها وقلبي وقف. ان هم كانوا يطبخون الاطفال، اي طفل يخطفوه يطبخوه ويصير مادة للغذاء. زين تتذكرون سندباد وشلون كانت أيامه حلوة؟ سندباد لا يخاف، سندباد مهما تكثر الأخطر ويبعد عن بغداد.